السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو. هذا الفيديو ما فيه لا وصفه لا حتى شي حاجه، فيديو غير الحداقه والتحميس هكا الوليدات وبعض النصائح اللي غادي نعطيكم على حسب هكا كيفاش تخفي على راسك انتيا وكيفاش تحملي المسؤولية لوليداتك. شكرا للناس اللي دخلوا عندي جدادين، مرحبا والف مرحبا. شكرا للناس اللي داخل الارض الوطن وخارج الارض الوطن، وكنقول لكم مرحبا والف مرحبا. نتمنى هذه القناة هذه تكون تعجبكم ونكون عن حسن الظن ديالكم، ويا ربي نقدم لكم شي حاجة اللي هكا تستافدوا منها، ماشي غير زعما غير فاتحة القناة وصافي. غنشارككم هذا النهير هذا كيفاش زعما كيفاش هكا غادي ننظف هاد الصينية هادي بواحد الجوج منتوجات اللي هما بساطين وكاينين في كل بيت. وان شاء الله تابعوا الفيديو من الاول حتى الاخر وغادي يعجبكم، وشكرا لكم. هنايا بداية كيف ما نط هنايا عندي انايا هاد الدروز راه دايز كله كيف ما كتشوفوا بالشباك. كنشر التصبين، ما نقول لكمش التصبين راه كل نهار او لا نهار بنهار الى اقتضى الحال. المهم دابا راني كنجمع التصبين وخور راني كنجمعو في الشبكة واحدة اخرى كيف ما كتشوفوا نتوما. درجه الدراري راهم مسخين، عاد غادي نبدل لهم وداكشي. راه الصباح مازال عاد الصباح، هادو صافي زلقتهم حتى الليل كيصبحوا يابسين. الله ينجينا ونجيكم هاد الحرارة يا ربي. ولكن هنايا عندي في الفوقي كيكون زعما نافعني هاد الدربوز هذا، وكذلك كنشر حتى دايرة الحبوله هكا دايرين بالدربوز. قليل فاش كنطلع السطح الا ما كانتش بنتي هكا، ولا ما كنطلعش السطح من حكم الدروج هكا جايين شوية مضيقين. وها نتوما كتشوفوا انا ولادي راهم دائما معايا تبارك الله ما شاء الله، الله يحفظهم ليا يا ربي والله يحفظ لكم وليداتكم. لهذا ما كنقدرش هكا نطلع على السطح ونخاف ويسحت ولا مع الدريجات هكا جايين محفزين وصغيورين، ما كنطلعش للسطح. ملي كنكون هكا كنصبنهم صافي كنزلقهم، يا كيباتوا يا كيقيلوا كنجمعهم وهاني راساتي. نافعني لا في الصهد عاوتاني ما كطلعوش الحوايج، ما كيبياضوش في السطح. قليل لا كان بزاف هكا التصبين مريضه ولا تجمع التصبين بزاف، يعني ما غنديرش شي علاشي. هذاك الساعات كنطلعوهم للسطح، كتكون بنتي هي اللي كتطلعهم ولا ولدي يطلع لي الشبكة وانا نطلع ننشر. ايوا هذا ما كان. المهم هنايا انا جمعت هادشي وبنتي راه كدير الفطور. غادي نحط هنايا، انا كيقول لي واش نخويهم، كنقول له لا، دخلتهم لهنايا حتى غادي نطويهم. انا فاطمة زهره هي اللي كانت كدير لنا الفطور، قالت لك تشهات الحريشه هكا في الفرن، قلت لها نوضي اختي ديريها بيدك راسك مالك. ايوا هذه هي صوباتها وقالت لي صوبيها لنا انتيا، قلت لها لا لا انا شي حاجة ديالكم صوبوها نتوما كتعجبني، مالي انا دائما نصوب. المهم كيف ما قلت لكم الغرض نحمل بالمسؤولية للدراري، ما نبقاوش دائما غير الام هي تطيب هي تعجن هي تخمل هي دير كلشي، راه بزاف راه ما يمكنش. ضروري هانتوما راه كي يجمعوا معايا وحطوا هكا واساو الطابله. هنايا سيدي محمد قلت له اجي خويا هاد البوشرويط هذا كنفرشوه، والله الا دي قال شي 3 تصبينا ليه ولا كنصبنو كل ساعة، كنصبنو كنفرشو لهم في الصالون هكا كيلعبوا عليه على الحصيرة الدراري. المهم كيدفقوا الا دفقت شي حاجة ولا. ودابا مع كيقولوا في الاخبار غادي تدخل الشتاء الله يرحمنا، كيقول لي ما توريهمش شكون اللي كيصبن. قول لي فاطمة زهره، قلت له لا لا خويا رجلك باينين، فاطمة زهره انا نبين لا تركبيها. ايوا كيضحك، قلت له غير قضي الغرض يلا. والله الا صبن لي هاد البوشرويط هذا صبن لي ملايه. ايوا اش غادي ندير؟ نبقى انايا كلشي تبارك الله محمله مسؤولية، الولد كيبيتني فايقه، المرض ما كيطلقش شي. قلت له اجي خويا تصبن لي الملايه، انا ما غاديش نقيل. هنايا دزت لهاد البلاطو هذا عندي صراحة طبع، ومشحال هادي هو طبع وما بغيتش هكا نحكو بالحلفه غير بالحلفه والصابون، راه ضروري غادي نبرك عليه. كنت غادي ندير هاد الخلطة، درتها وجربتها في سميتو، جربتها في داك هذا. ايوا كيف ما قلت لكم هنايا جوج ديال المنتوجات فقط جربتها في الاول على هاد ال moule الكيك. عفوا عييت ما نقطع كل بنكح، الله ينجينا وينجيكم. صافي هنايا غادي ندهنها هكا، ما غادي نخليها ما والو حيت انا مزروبه، خصني نجمع هاد الكوزينة هادي، خصني ضروري نخرج وخصني نحط لكم هاد الفيديو. المهم بغيتو تخليوها شوية راه غادي تزيد زعما تخليوها ترطب. انا ما خليتهاش كاع نوبه، ما خليتهمش. كيف ما كتشوفوا هنايا درت هذاك الصابون، سميتو صابون اللي كنغسلو به الماعن، اي صابون سواء سائل ولا الاخر اللي كان عندكم. هنايا صوبت انايا ديال صابون عندي ديال الطاسه، وهذه بوماده ديال السنان اللي 5 دراهم وخديتها من مولا 5 دراهم، زعما شي حاجة اللي بسيطة ما كتكلف حتى والو. صافي وفي نفس الوقت انا كي صوبتها بديت نحك، راني ما قطعت معكم الفيديو ما والو، هانتوما في البلاصة بديت كنحك وبدا كيبان لي النتيجة. صراحة هذه واخا دايرة الجيكس، ها نتوما كتشوفوا كندوز بحال كندوز بالحلفه الرقيقة ديال الماعن وصافي، ما كنبركش عليه ما والو. صافي بقيت هكا كنحك، كبيت شي شوية الماء حيت هذاك كان عندي معلق يابس. صافي وبقيت كندوز عليه، زعما الصراحة النتيجة كانت واعرة. لي هكا مازال عندي بزاف ديال المعينات، تقدروا تصاوبوها تخليهم هكا شوية، واخا غير ربع ساعة ولا داكشي اللي كان. المهم كل ما غيبقى غادي يزيد النتيجة تبان. هانتوما كتشوفوا النتيجة قدامكم. انا صوبت النص، كنت صوبت النص في هذا ووريتكم وانا صوبتها عادي، كانت تغسلي عادي والله العظيم الا كيطير داك التصبغات، خصوص هادو راكم عارفين ديال الزيت وهذا كيطلق بزاف. هانتوما كانت نتيجة زوينة، كنتمنى هاد الوصفة هادي تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها، راها بسيطة. هنايا حكيت حداكم هنايا، ما قلت لكم ما بعت ما حتى شي حاجة، راها زوينة. كنتوما مزروبين تقدروا تخليوها، انا مزروبه نكمل الفيديو هكا باش ندير المونتاج ونحطو لكم، وفي نفس الوقت خاصني نكمل داكشي اللي باقي لي. عاد كنغسل الماعن ديال الفطور وهداك الشيء كامل، وحولت هاد الجهة هادي راه عندي حدا الثلاجة، حولت داك الراس للبوطه كيجي ديما في سلسلتي كيلحق تبارك الله، كيوقف هكا على راس بابا ويلحق لي لوشاك. ايوا صافي. والبارح في الليل والله الا حيدته في الليل قبل النهار، عاد الصباح صبحت كننظف هكا بلاصتو ونمسح داكشي، حيدته في الليل موجود الله والله العظيم الا تخلعت، قلت الله يستر يمشي يبقى يدور هكا ويبقى النفس دايرة ولا شي حاجة. اللهم راه دورت له شكل هاجي، حطيته في الجهة الاخرى ودورت له شكل ليه. كان ممكن ندورهم حتى هنا ولكن ما عنديش كيفاش ندير نبقى نشعل وهذا. المهم حولته لها الجهة جاتني مزيونه. هنايا درت هاد ال produit هذا شحال هادي الصراحة قيله شي عامين ولا هاد القريعه وهي عندي كثار من عامين وهي عندي. فاش كنحك هكا الماعن بالحلفه كنديرها وندوز صافي ونشلل بميها ونمسح مزيان داك الشيء اللي غادي نحك بالحلفه، كتمسحو حتى هو كيرغوي ولكن كيخلي واحد البريو زويون في الماعن. صافي ندوز ما كيبقاش داك النقاطي، ماشي ضروري غادي يطلعوا للسطاح ولا. صراحة نسيت ما صورت لكمش بالهطوب فاش مسحته ورديته لبلاصتو، حيدته هنايا صافي ندوز له من هاك ومن هاك، ما كيبقاش داك الريحة داك النقاطي د الماء. راكم عارفين الا ما كانش ملي تحكوا هكا الحلفه ولا شي حاجة خاصكم ضروري تحطوا هذيك الحاجة في الشمس هكا باش كتسقطر وكيبس داك الماء في البلاصة، وإلا قطر راسو بقى على خاطرو كيبقى فيه النقاطي. فاش كدوزو له بهاد ال produit هذا كاع ما كي هذا راه ديال ماي واي، ماي واي كنت سجلت في ماي واي وكنت خديت صراحة مزيون، كيلمع هكا lavabo الروبينيات وكلشي. هنايا كيف ما شفتوا انا مسحت هذاك الشيء ورديته لبلاصتو. هنايا هاد القطاره هادي حتى هي نظفتها مزيان حيت ما غاديش نصاوب بها دابا، ورديتها لهنايا حطيتها هنايا. وحطيت حديها المونينيكس، يعني بعيدة شوية على فيصل، هنا ما غاديش يلحقها. هاد اللعيبة هادي خديتها من الاول، درت فيها غير داكشي ديال اللي كنحتاج الخمارات. ولتحت عندي واحد شوية ديال الزنجلان، داك الزنجلان الابيض صافي. المهم بزاف الحويجات خصني ناخذهم دابا. ملي خويت هاد البلاصة بقات مساحة كبيرة، والماعن عندي متراكمين كيبقى يهزهم لي فيصل. هانتوما هاد البلاصة كلها، هذوك البلاصة من تحت فين كاين الراس دابا البوطه، تما كنحط الماعن كيبقى يهزهم لي فيصل، ملي يدخل يهزهم. هنايا نتوما جات بقات 9. هنايا هادي في العشية قال لك والو ما خصك تصاوبي لنا، ما يمكنش ما صاوبت الحرشه في الصباح وانتي ما تصاوبي لناش شي الرغايف. صاوبت ليهم الرغايف في العشية تا الليل، درت الرغايف ودرت المطلوع، درت لهم شوية لادان بالبصله. ايوا هذا ما كان، ما صورتش معاكم داكشي. التليفون كان شاد لي الزوج الكريم، ما عندوش التليفون، كنبقاو نتناوبوا على التليفون. ايوا ملي كيكون جالس كيتفرج مبقاش كنا بنقول له ارا لي غنصور، ارا لي غنصور. اللهم صافي كنحشم وكنخلي ليه التليفون. اش غادي ندير؟ الله يسهل علينا وعليكم على جميع المسلمين بالصحة والسلامة. كنشكركم بزاف بزاف، وسمحوا لي على هذا الصوت ديالي اللي ما كيعجبنيش حتى انايا. وشكرا لكم على حسن التتبع. كنتمنى تبارطاجيو القناة مع الاهل والاصدقاء من طبيعة الحال الى عجباتكم. وشكرا لكم مرة اخرى، سلامه، الى فيديو قادم ان شاء الله. لا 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 لا، صافي صافي، ها سلسلتي كيبكي، الله يسامح. مريض فيصل، الله يشافي لكم وليداتكم.